اهلا بكم في غموض وقصة في دقيقة. كنت ماشي في شارع جانبي ضلمة لوحدي، ومش تحت عواميد النور، فكان خيالي بيترسم قدامي شوية طويل وبعدين يقصر ويبقى ورايا. فجأة وقفت عشان اربط الكوتش، بس الغريبة ان خيالي ما وقفش. فضلت عيني متثبتة على الارض. شفت خيالي كمل مشي عادي لحد ما اختفى في الضلمة قدامي، وانا لسه موطي في مكاني، ما لمستش الارض حتى. قلبي بدأ يدق بجنون، ولما جيت أقوم بالراحة حسيت بنفس ساقع جدا ورا ودني وصوت خروشة في الأرض. بصيت ورايا ما لقيتش حد، بس لما بصيت تحت رجلي تاني لقيت خيالي رجع مكانه، بس المرة دي كان واقف وباصصلي، مع ان انا اللي كنت لسه موطي.